لليوم 12 على التوالي يستمر الإضراب العام في بوليفيا، حيث تظاهر عشرات الآلاف من العمال للضغط على الحكومة من أجل إصلاح نظام معاشات التقاعد. وقد أطلقت الشرطة الغاز المسيل للدموع على محتجين رموها بالحجارة على أطراف العاصمة لاباز. الاحتجاجات الجديدة جاءت غداة اتهام الرئيس البوليفي إيفو موراليس نقابة العمال المركزية المعروفة اختصارا باسم COP اتهامها بالتآمر للإطاحة بالحكومة، وهو ما تنفيه النقابة. ويطالب العمال بتغيير قانون التقاعد بحيث يضمن الحصول على ما يتراوح بين 70% و 100% من الراتب عند التقاعد. أما الحكومة فتقول أنه ببساطة لا يوجد مال لتمويل ذلك. وقد اتهم الأمين العام للنقابة الحكومة بأنها تحاول استفزاز العمال. إنهم يقومون باستفزازات في كل زاوية، يريدون أن تقع حادثة قتل كي يضعوا اللوم عندئذ على COP. نحن ندين هذا أيها الرفاق، نحن ندين هذا بوضوح وعلى الملأ. زوجات ضباط الشرطة ذوي الرتب الدنيا بدأن بدورهن إضرابا عن الطعام للمطالبة بتحسين خطط معاشات التقاعد لأزواجهن. لن يتم وقف هذا الإضراب عن الطعام، كما أؤكد لكم أن ضباط الشرطة من ذوي الرتب الدنيا سوف يقومون بانتفاضة يمنع قوة الشرطة على المستوى القومي مستاءة جدا. ورغم محاولات جرت لإيجاد حل للأزمة، فإن الجانبين لم يتوصلا إلى نقطة يمكن أن تشكل بداية للحوار. دوسري، BBC.